احلى ما في الموضوع يا اخوان، احلى ما في الموضوع في نكتة جديدة لازم تعرفها. مستني ايه؟ يلا نعرفها يا اخوان. هذا ترامب، هذا الرئيس الامريكي الجديد، طلع نكتة جديدة علي الضمان، انا لحتى الان ميت من الضحك عليها. هذا ايش بقول لك يا اخوي؟ بده يهجرنا على الاردن ومصر. قال لي ايش يا اخوي؟ عبال ما يعمر غزة بعدين بده يرجعنا. والله عن جد، شو مفكرنا احنا متخلفين عقليا نرد عليك يا زلمة؟ على اساس انت خايف علينا بس بدك تعمر لنا. يا اخوان اللي هيطلع مش هيرجع والله العظيم. تغلطوا نفس الغلطة اللي عملوها في ايام ال 48، لليوم هيوم بيرجعوا، قال لهم خذوا معكم المفاتيح ولليوم بيرجعوا. ترامب لن نطلع يا ترامب، تتهبل انت؟ مين انت مفكر حالك يا زلمة؟ يا زلمة انت مالك منون؟ انت منون؟ عقولة اهل السعودية انت منون، ولا عقولة اهل اليمن؟ انت ما في مخك شيء، ما في مخك شيء، ولا عقولة هيدا ومش هيدا. ماله هذا؟ شو هيدا؟ شو اللي عم بيقوله هذا؟ ابصر ايش ما اعرف ايش. مالك انت تتهبل؟ هيدا مش هيدا، ردوا عليه، ردوا عليه. هذا الرئيس الامريكي يعني.